السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم دادي من la page دادي électronique. حبيت اليوم ندير فيديو تقدروا تقولوا جديدة وماشي جديدة، يعني تجديد. اليوم عندي تجديد للفيديو القديمة تاعي على موقع My Buying Ads اللي عاود ولا بحلة جديدة واكثر احترافية، وحتى الاستراتيجية الموقع وطريقة الربح غيروها. كنت déjà درت فيديو على هذا الموقع، هاي لك العمل والربح من خلال الموقع الاستثماري My Buying Ads. بزاف ناس شافوا هذا الفيديو وبزاف ناس عجبتهم وبزاف ناس استثمروا في هذا الموقع، لكن ال PayPal يعني دار مشاكل لكل المواقع الاستثماريه، وين حبس دعم المواقع الاستثماريه، وعلى هذا جمد لهم الرصيد لمدة 6 اشهر، 6 اشهر كاملة جمد لهم الرصيد. ولات هاد المواقع ما تقدرش تجبد الرصيد تاعها من ال PayPal ولا يخليك تخدم به، يعني ال PayPal ولا يزكر. معليش، هاد الموقع، موقع My Buying Ads، يعني دار طريقه بزاف مليحه، جمدوا له الارصده معليش، mais كاين ناس اللي استثمرت بال Payza ولا بال Perfect Money et cetera. par exemple انا استثمرت بال PayPal واستثمرت بال Payza. واش قالنا صاحب الموقع اللي ما كان حتى عنده حتى نيه للنصب على الناس؟ عاود اعاد للناس النقود تاعهم، اللي كيما انا استثمرت مبلغ 77 دولار، 77 دولار على الموقع MBA بال Payza، ومبلغ 200 دولار بال PayPal. الموقع واش دار؟ هذوك دراهم تاع ال Payza يعاود يرجعهم لك، تحب تخرجهم ولا تعاود تنفيستيهم في الموقع، وتاع ال PayPal راح يرجعهم لنا يوم 5 جويليا في la date الاستقلال. حبسوا لهم الموقع تاعهم في février، bon في جونفي، ومن بعد جمدوا لهم الرصيد في فيفري حتى لشهر جويليا باش يعاودوا يرجعوا لنا النقود. الناس اللي استثمرت بال PayPal والناس اللي استثمرت بال Payza ولا Perfect Money راهم عاودوا رجعوا لهم النقود، وعندي الدليل، انا عاودوا رجعوا لي النقود تاعي. اليوم الموقع بحله جديدة بزاف عجبتني، الموقع بزاف يعني موثوق بعدد اعضاء 137870 عضو، وبدل طريقه البنوك اللي عاد يدعمها هي ال Payza، 2Pay for You، البيتكوين، ال Perfect Money و SolidTrust Pay. عندك الطرق الجديدة هي ال pack ما ولاتش كما كانوا كاين سبعة ولا ثمانية les packs، ولاو كاين اربع باقات فقط. الربح من ال référal 10% في المستوى الاول فقط، يعني الناس اللي تماركي عليك راح تربح انت عليها 10% من الاموال اللي استثمروها في المستوى الاول فقط. عندك تانيك تجبد 5 دولار في minimum و 200 دولار في اليوم ال maximum. في اليوم تقدر تجبد حتى 200 دولار، والربح يكون في كل الباقات 120%، يعني 20%. دخل par exemple 100 دولار تربح 120 دولار، وهذيك ال 120 دولار حاجة جديدة في الموقع، ما عادش كاين يمدوهم لك في ال repurchase balance، لا لا، هذوك دخلت par exemple 100 دولار، 120 دولار direct يمدوهم لك تخرجهم. تحب تخرجهم كامل directement وما تكملش في الموقع، خرجهم وما تكملش، يعني يعطيك حرية الاختيار. استراتيجية هذه الجديدة للموقع بزاف عجبتني. راح تانيك نوري لكم plus de détails. هاهم ليك، عندنا référal كما قلت لكم 10% تربح منه في المستوى الاول فقط. عندك تانيك ال pack الاول نسبه السعر تاع السهم 5 دولار، ماشي كما كنا 1 دولار، ولات 5 دولار وتربح 120%، وتقدر وتلحق حتى ل 100 سهم، يعني 500 دولار كلش، 100 fois 5 500 دولار، باش 500 دولار باش تجاوز المستوى الاول. عندك المستوى الثاني السهم يدير فيه 10 دولار وتلحق كيف كيف 100 سهم، تقدر تشري حتى 100 سهم باش تتجاوز هاد le pack، هاد الباقه، والربح يكون 120%. المستوى الثالث السهم يدير 25 دولار، 100 تقدر تشري حتى 100 سهم والربح 120%. والمستوى الرابع السهم يدير 50 دولار. والربح 120%، و تقدر تشري عدد اسهم غير منتهي، يعني illimité. نروح نوريكم باش تسجلوا في الموقع هدايا. تعاودوا تكليكيو على ال lien اللي راح نمدو لكم في الاسفل، ال référal تاعي، sign up. هنايا انا جاني صاحب الموقع، mais انتم تجيكم دادي الكترو، يعني الناس اللي تسجل تحت ال référal تاعي راح تستفاد. نريبوندي لهم rapidement وندعمهم في نريبوندي لهم على les questions تاعهم، نمد لهم استراتيجية باش يخدموا في هذا الموقع. اللي تجيه صاحب الموقع يقدر يبدل هنايا ويكتب ال numéro تاعي اللي راح نمده لكم من بعد، وقيلا 103 054 normalement. معليش، تكتبوا الاسم، اللقب، الايميل، ال username، ال password، تعاودوا تكتبوا ال password وطريقه الدفع، البايزا، تجبدوا بالبايزا ولا تدفعوا بالبايزا كما تحبوا نتوما. كاين بونوك واحدة اخرى كما قلت لكم، هاهم ليك لهنايا كاملهم مكتوبين، وتعبزوا هنايا تاكسبتيو وتماركيو في الموقع. انا دوكا تيك راح ندخل بال compte ديالي باش نفهمكم كيفاش طريقه شراء الباقات وغيرها من اشياء. voilà، بدلوا كامل ال site تاعهم ولا يشبه شوية الترافيك موسون. هنايا راهم يورونا ال cash balance، ال repurchase balance، commission balance وال earning balance. حنايا نقدروا نجبدوا من ال earning balance، يعني انايا لهنا الدراهم استثمرتهم البارح برك، هاي ليك 0.91 دولار، ما استثمرتش بزاف، حوالي كما قلت لكم 70 دولار هذوك اللي عاودوا رجعوهم لي، عاود استثمرتهم في النهار، même pas نهار، صباح عندها يعني شحال 20 ساعة، même pas 18 ساعة، هاي ليك ربحت presque 1 دولار. تقدر تجبدو بالبايزا parce que راني ماركي بالبايزا. هادو هما اللي قلت لكم تقدر تجبدهم. commission balance واش حب يقول؟ يعني الدراهم اللي تربحهم من خلال ال référal، الناس اللي ماركات تحتك واستثمروا راح تربح عليهم. انا راني رابح 3.5 دولار. هاد الدراهم اللي هنايا ما تقدرش تجبدهم، juste تقدر تعاود تستثمر بهم في الموقع ومن بعد تعاود تجبدهم، يعني تعاود تستثمرهم هاد الدراهم اللي مدوهم لك لهنايا. repurchase balance، الناس اللي عاودوا رجعوا لهم كامل دراهمهم تلقاوهم في ال repurchase balance. ça dépend، اذا بالبايزا يرجعوهم لكم بالبايزا، واذا بال SolidTrust ولا بال Perfect Money ولا بالبيتكوين ولا to pay for you. وعندك ال cash balance، يعني انت اللي راح تدخلهم في الموقع، يجوك لهنايا في ال cash balance باش تخدم بهم. هنايا باش تجبد دراهم تكليكيو لهنايا باش تجبدوا دراهم. قلنا اقل شيء 5 دولار واكثر شيء في النهار 200 دولار. انا ما عنديش 5 دولار، sinon نوري لكم كيفاش تجبد دراهم، mais راح نقوم بفيديو صغيرة نوريكم كيفاش نجبد دراهم كي يلحق 5 دولار. هنايا عندي 226 my referral، واحد سجل تحتي. PPC click، عندك total BTC earning، هادي bon. ال payment method هنايا هاي ليك 14 سهم، شريت 14 سهم. لو كان تحسبوا 14 fois، قلنا ثمن السهم هو 5، تلقاو باللي لحقت واحد 70 دولار، تقام لك واحد 70 دولار. كما قلت لكم عاودوا رجعوا لي انا 74 دولار normalement. نوري لكم كيفاش تشري اسهم ولا الطريقة جديده. نكليكو لهنا purchase des packs، هاي لك لهنايا شوفوا ديروا نوريكم برك. تكليكي انتوما هاد الزوج ما يكونوش عندكم، تكون فارغة لهنايا. ديروا تكليكيو في هديه set up new banner ID، صح، تخيروا لهنايا ال banner اللي راكو حايبين، par exemple 468 على 60 pixels. تكتبوا le nom تاع ال banner هذا، par exemple دادي، par exemple زنقا. bon، عندك ال banner URL. الناس اللي راهي عندها des banners، par exemple في ترافيك موسون ولا في مواقع اخرى، تحكم ال lien تاع ال banner هذاك وتكوليه لهنايا ودير destination URL، دير رابط تاعها تاع référal، par exemple تاع ترافيك موسون، دير référal تاعها ديرو لهنايا باش يكون عندك des pubs على موقع My Buying Ads. لل site تاعك باش الناس تماركي في ال site. زعما par exemple trafic maçon يكليكيو ويدخلوا direct لل site تاعك، ولا الناس اللي ما عندهمش، par exemple الناس اللي ما تعرفش ولا وجاي يستثمر في موقع My Buying Ads، واش راح يدير لهنايا؟ Tout simplement تدخل par exemple ال Photoshop ولا تحكم كاش image ولا هاي ليك fichier nouveau 468 قلنا على 60 pixels، هاي ليك تكليكي OK. Par exemple راح نكتبو bon بال noir، نكتبو لهنايا دادي كما قلنا زنقا par exemple. هاي ليك انا راح ندير برك لهنايا ماشي، هاي ليك c'est bon، fichier، enregistrer، JPEG، OK، remplacer، oui، c'est bon. سما هادية هذا هو ال banner par exemple، هذا هو ال banner تاعي جديد. نروحو لجوجل نكتبو رفع الصور، رفع الصور عملاق، رفع الصور، اول موقع ندخلو له هذا معروف، تحميل الصور. نروحو نحكمو هذيك l'image، هاي لك رفع، هاوليك رابط الصورة، هذا هو، نحكموه copier، نغلقو، نروحو لهنايا هادية ونكوليو هذاك le lien. شوفوا تخرج لنا direct l'image، هاي دادي زنقا، تسمى هذا هو اللي راح هاد l'image حتخرج، الناس تكليكي عليها وين تديهم؟ Destination، ندير la page تاعي تاع الفيسبوك www.facebook.com/دادي par exemple ونعبزو add now. C'est bon، قال لك ال banner تاجوتا، نعاودو نكليكيو هنايا add pack، هاي ليك ولاو عندنا ثلاثة les banners. انا كانوا عندي déjà زوج، واحد شريت فيه اسهم 6 mais مازال ما خدمتش به، هذا شريت ثاني به، هذا شريت 5 اسهم مازال ما خدمتش به، يعني مازال ما كليكيتش على الاعلانات parce que دوك شويه برك درتو، مازال ما كليكيت على الاعلانات، على بها جاني هنايا صفر، يعني مازال ما بداوش الاسهم هذوما يخدموا. Mais حنايا رانا في هدايا دادي زنقا، نعبزو هنايا buy ad pack، يجينا لهنايا نتوما يخرج لكم واحد، تعبزو على هاديو تكليكيو. عندك المستوى الاول، تخيروا المستوى الاول اللي قلت لكم ثمن السهم هو $5 purchase، تجيك لهنايا هاي ليك ثمن السهم $5، قال لك خيروا la méthode. عندك ال cash balance، يعني ال cash balance كما قلت لكم عن طريق البايزا، ولا اذا عندكم بايزا ولا عندكم دراهم في البايزا تكليكيو على هذه cash balance ولا ال repurchase balance. انا شريت بال repurchase balance، علاه؟ Parce que كانوا عندي دراهم في ال repurchase balance، ولا ال earning balance، ولا commission balance، يعني من خلال ال référal هذوك الدراهم $3 ما يكفونيش، ولا هاي لك repurchase balance plus earning balance، كيما تحبوا نتوما تخيروا. Par exemple repurchase balance بايزا، تكليكيو لهنايا وشنو؟ Par exemple نمد لكم، عندكم نتوما $20 في ال repurchase balance، $20 قلنا ثمن السهم هو $5، حب يقول تكليكيو هنا تكتبوا هنايا 4، كي ديروا 4 هاي لك يخرج لكم شحال يسقام لكم $20، les frais ما كاش، هاي تخرج لكم هنا final amount $20، وتعبزوا buy now، لا حتى تكليكيو لهنا وديروا buy now. انا دوكا لو كان نعبز لهنايا ما حاج تجي parce que ما عنديش دراهم، عندي $4 كيما شفتوا في البايزا كامل استثمرتهم déjà من قبل، معليش. المهم فهمتوا طريقة يعني الاستثمار وطريقة إضافة banner والاستثمار من خلال هذاك ال banner، هذا هو الشيء المهم كامل. نعودو نكليكيو في overview، راح نوريكم دوكاتي كيفاش طريقة. كي اضفنا باقه، دوكا كيف الربح من هذه الباقه؟ لهنايا راح تجيكم 10 اعلانات. انا كنت كليكيت على الاعلانات هذه والبارح، ومازال لي يعني 5 ساعات باش نقدر نعاود نكليكي على هاد الاعلانات، mais معليش، راح نكليكيو لهنا، يعني راح نكليكي عليهم بلا ما راح نربح، باش نوري لكم برك. هاي لك، نكليكيو لتما وين مكتوب 10 اعلانات، انتو تخرج لكم 10 اعلانات وتسناو مدة 10 ثواني. كي تخلص هذيك ال10 ثواني يخرج لكم هادوما، حاجة جديدة هذه باش يمرقوا بلي ماشي روبو ولا راكو ديروا يعني اوتوماتيكيا يكليكي اوتوماتيكيا. لا لا، سما انسان اللي راهو يكليكي. يحطوا لنا لوغو لهنايا ويقول لك وين راهو هذاك ال logo. Par exemple لهنا جارس، نكليكيو على الجارس هذايا، c'est bon، قالنا باللي جاز هذا الاعلان. Next site. هكذايا تبداو تكليكيو حتى تلحقوا 10 اعلانات. عندك 10 اعلانات يوميا باش تقدر تربح من الباقات اللي راك مستثمرهم من نتايا. La même chose، داروا هاد الكاميرا، نكليكيو على الكاميرا حتى نلحقوا 10 اعلانات. نكليكيو على لهنايا go back to your account، هذه هي. ومن بعد يعطينا الوقت لهنا، كي نكملوا 10 اعلانات يعطيك الوقت، يقول لك بعد 24 ساعة تقدر تعاود تكليكي على هذه الاعلانات. هذه هي. هاي ليك، عندي 14 سهم. Normalement شرحت لكم كلش. كاين حاجة واحدة اخرى، bon، finance، ما كاش حاجة بزاف مهمة لهنايا. تشوفوا كيما نقولوا l'historique تاع ال earning balance، تاع les paiements تاعكم، تاع les واش جبت من هذا الموقع، withdraw history. كاين هذه balance transfer، راح نشرحها في فيديو اخرى وحدها. Bon، الحاجة المهمة هي طريقة شراء الباقة، تعرفوا كيفاش، والاستثمار في الموقع. حاجة واحدة أخرى تعلموها مع الوقت. Le site هذا تقدروا تخربوا فيه شوية، ما نقدرش نشرح كلش في فيديو وحدة نظرا للوقت. كاين هذه profil، لازم تدخلوا لها، profil وين رايحين تمدوا les informations تاعكم et surtout طريقه السحب وطريقه ايداع الاموال. انا par exemple درت عن طريق البايزا، تقدروا تبدلوا تانيك، sécurité et cetera. هذه هي. Surtout هادوما les questions sécurité وال password et cetera، هادو بزاف importants، surtout كي عند سحب المال. هذا هو موقع الحلة الجديدة لموقع My Buying Ads. ننصح دائما الناس بالاستثمار في هذا الموقع لانه موقع صادق 100%. هذه هي. ما تنساوش ديروا لنا j'aime في la page تاعي دادي électronique. بزاف اسئلة سقساوني على موقع My Buying Ads باش ندير فيديو للحله الجديده، parce que ما فهمولوش، راني درت فيديو. كاين ناس واحد اخرين سقساوني بزاف على موقع eToro اللي اصبح يدعم الجزائر. ان شاء الله في فيديو سابقه راح ندير شرح عن موقع eToro، طريقه الاستثمار في الموقع. هذه هي. خوتي، تهلاو في روحكم، ما تنساوش تخليو لنا des commentaires، الحاجة اللي عجبتكم، الحاجة اللي ما عجبتكمش، et surtout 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 ديروا لنا abonner في la chaîne تاعي دادي électronique، وديروا لنا تانيك j'aime على هذا الفيديو. اتهلاو في روحكم، السلام.